توريث لالا إخليجن صرات ديك هذيك تاع اسمه النار هذاك la première fois كاع في الدنيا تاعي كي شفت النار problème. حنا نحاول الماء ما نقدرش نطفيوها والحمد لله كي سلكت هكا بخير وعلى خير. كاين ضحايا؟ كاين ضحايا، كاين الناس ويحوسوا على الناس disparus مازال ما لقاوهاش و ça dépend مازال ما شفنا الاخرين. ها واش نقول؟ واش طالبوا السلطات؟ إيه لو كان au moins الاول لو كان دارونا تاويل على الاول وقبل هذا ال danger هاو يجي ضربت ب 3 jours ما كانش كاع حتى واحد ما باش. les pompiers عطيهم الصحة خدموا مساكين خدموا mais ما يقدروهاش impossible. انا شفت بعيني، انا خليت الدار تاعي وهربت. هذا ما كان صحيح. العجب وشفنا العجب، شفنا غاشيهم يتحرقوا، شفنا الديار تحرق، شفنا كلش. voilà انا هنا في الاربعة انا ثلاثن تشرا تاع ثورية العلا يخليجن exactement. واش نقولوا، شفنا عجب. voilà الحمد لله دوك خرجت سلامات. عندنا شوية موتى، عندنا on a des dégâts matériels، des dégâts catastrophiques، mais voilà الحمد لله كي جزنا راهي جازت سلامات. voilà والسلام عليكم. يا داد.